اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات توب 10 ويكلي ترندز. في الفيديوهات دي بنتكلم على اعلى 10 نيتشات ممكن تصمم عليهم في الاسبوع اللي بتنزل فيه الحلقه. النهارده الاربعاء 11/8/2021، واتمنى من ربنا انك تعرف تحقق مبيعات على النيشات دي. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة لك هنا في القناة فأنا بعمل فيديوهات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت، وبالأخص في البرنت أون ديماند والسوشيال ميديا ماركتينج. فلو أنت عايز تتعلم الطباعة عند الطلب والتسويق الإلكتروني في هيئة كورسات مجانية كاملة، ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. وزي ما اتعودنا في سلسله حلقات توب 10 ويكلي ترندز، انا عليا اعمل الريسيرش على الترندات والنيشات اللي عليها منافسه قليله واللي انت ممكن تحقق منها ارباح كويسه، وانت عليك تعمل الريسيرش على الكوبي رايت والتريد مارك، وبعد كده تبتدي تصميم. اول نيش معانا النهارده وهو فاني افوكادو سيرفنج. ولو شلنا كلمه فاني هتلاقي برضو افوكادو سيرفنج عليها نتائج او ريزلتات قليله، تقدر تشتغل على الاثنين او تستعملهم الاثنين في الكي ووردز. طبعا مش هتكتب في التصميم فاني افوكادو سيرفنج، هتجيب بس صوره للافوكادو مع اللي هي السيرفنج بورد او لوحه التزلج على الميه، او تكتب بقى اي حاجه بقى حوالين مثلا سمر تايم ليتس سيرف. ممكن تكتب مثلا افوكادو سمر، تكتب اي حاجه حوالين التصميم. مش لازم تكتب فاني افوكادو سيرفنج زي ما حصل في افوكادو بلاش اللي كانت من تقريبا 4 اسابيع او من 5 اسابيع. هالو اتس سمر تايم، تكتب اي حاجه من الحاجات ديت حوالين التصميم بتاعك، بس فكره التصميم هو افوكادو بيعمل سيرفنج على الميه. النيش التاني معانا ايه الاسبوع ده وهو ماي هايكنج بارتنر هاز 4 ليجز. طبعا المقصود بيه اللي هو الكلب، يعني لان الكلب اللي بيخرج في الهايكنج والكامبينج تريبس وكده نادرا ما تلاقي قطه يعني طالعه في كامبينج او في هايكنج. المهم اللي انت هتحتاجه والالمس اللي انت هتحتاجها صوره مثلا واحد طالع مثلا فوت ستيبس زي دي، برده ما فيش فيها مشاكل، بتبقى حلوه. بس الاحلى ان انت تطلع صوره واحد بيعمل كامبينج معاه العصايتين بتاعت الكامبينج والباك باك ومعاه الكلب بتاعه، وتكتب مثلا ماي هايكنج بارتنر هاز 4 ليجز. دي تبقى شكلها حلو جدا جدا. التصاميم في النيش اللي زي دوت في بعض التصاميم الاحترافيه، بس لو جيت بصيت فوق هتلاقي في تصاميم فعلا مش هتبيع لان شكلها وحش جدا وفي خلفيه وبتاع. المهم ان انت تيجي تحط وقت ومجهود في نيش زي دوت، وكمان النتائج عليه قليله وبيجمع بين الهايكنج والفور ليجز هو الدوجز. فطبعا ده نيشين كبار جدا جدا، فتبقى فرصتك في انك تحقق مبيعات عاليه ان شاء الله. النيش الثالث معانا ايه الاسبوع ده وهو فلتر كوفي نوت بيبل. طبعا بره في امريكا وكده بيعملوا القهوه عن طريق جهاز كده بيحطوا فلتر قهوه وبينزل فيه القهوه، مش زينا القهوه التركي اللي بتتعمل في الكنكه وكده. فطبعا فلتر كوفي معناه ان اهتم بان انت تفلتر الكوفي وسيبك من الناس، يعني ده الغرض من التصميم او الغرض من فكره النيش. فطبعا الافكار كتيره جدا، بس يعني الغالب او اللي هي الفكره الغالبه في النيش اللي زي دوت هو فنجان قهوه وجنبيه فلتر كافي. فطبعا لو عرفت انت تطلع بفكره جديده طبعا هتبقى ملحوظه جدا وسط التصاميم ديت، وهتبقى فرصتك في ان انت تبيع فيها اعلى بكتير من الناس العاديه. ممكن تعملها تكست بيز ديزاين، ممكن تعمل مثلا حاجه زي كده فلتر كافي نوت بيبل، حاجه زي دي برده ممكن تمشي. وبدل ما تعمل خط كان ممكن تعمل مثلا اللي هي الكافي بينز او اللي هي حبوب القهوه ديت. ممكن تعمل حاجات كتيره جدا. حاجه زي ديت جاب الفلتر بتاع القهوه نفسه وكتب عليه فلتر كافي نوت بيبل. في افكار كتيره جدا حلوه في نيش زي ده. المهم ان انت تيجي تعمل سيرش وان شاء الله ربنا يوفقك وتبيع عليه. النيش الرابع معانا النهارده وهو stop putting pineapple on pizza. طبعا الباينابل ده اللي هو الاناناس، فاكهه الاناناس. في ناس بتحب تحط الاناناس على البيتزا وتعمله. طبعا انا ما اعرفش ليه لحد دلوقتي يعني، بس دوت النيش بيقول لك stop putting pineapple on pizza. من رأيي الشخصي ان الانيميتد ديزاينز او الانيميتد اليمنتس وكمان الورنينج ساينز اللي زي ديت اللي هي العلامه مثلا بتاعت التوقف مثلا او حاجه زي كده هتبقى شكلها حلو جدا. في افكار كتيره في النيش زي دوت. تصميم زي ده حلو، تصميم زي ده حلو جدا يعني وسيمبل، بس في نفس الوقت بيلفت الانتباه. دي اللي هي الورنينج ساين او اللي هي علامات التحذيريه يعني. في افكار تانية كتير زي مثلا حاجه زي ديت ممكن تبقى شكلها كويس. حاجه زي مثلا ده هي شكلها رائع جدا وسيمبل تكست بيز ديزاين، بس صراحه رائع جدا. اختار الخط والفونتس والاليمنتس والعناصر وكل حاجه رائعه في التصميم اللي زي دوت. في افكار وديزاينات كتيره هنا حلوه. تعال اعمل سيرش واطلع بالفكره الخاص بيك اللي ممكن تبيع عليه. النيش الخامس الاسبوع ده هو كافي اند كوريان جيندو. الكوريان جيندو دوت نوع من انواع الكلاب او فصيله من فصائل الكلاب. طبعا في ناس كتير بتربيها وبتحبها جدا اللي هي الفصيله دي، الكلب اللي هو النوع دوت من الكلاب.
فطبعا هو ده اللي تقدر تعمل سيرش عليه وتشوف الاليمنتس الفري او العناصر المجانيه المتعلقه بالكلب دوت وتستعملها. الكوفي اند كرينج انت كنت كل اللي تعمله هو صوره او باك جراوند تحط فيها الكلب ومثلا وشويه كوفي بين، ممكن تعملها باي طريقه بقى انت عايزها. حاجه زي دي سيمبل وما فيهاش كلام، بس كوفي وكرينج انت محطوط وفي لاف وفي الباز، في افكار كتيره جدا في نيش زي دوت. بس لو انت هتستعمل انيميتد element حاجه زي ديت هتبقى تاثيرها رائع جدا في نيش زي دوت، لان الناس بدات تتجه للانيميتد ديزاين اكتر بكتير من الريل ديزاين اللي هي اللي زي ديت. حاول ان انت تحط، لو انت تيجي تكست بيز ديزاين تحط صوره الكلب، انك تستعمل اورنمنتس او زينه حوالين التصميم. شفت انت الخطوط اللي مكتوبه محطوطه حوالين كوفي هنا ديت، الخطوط دي اسمها اورنمنتس، ومثلا تبقى خط تحت ومثلا خطوط مايله سبلاش، حاجات زي ديت اللي هي مثلا الدوج بو او الكف بتاع الكلب، تقوم انت برضو مستعمله بيفرق كتير وبيدي لمسه جماليه للتصميم. حاجه زي كده فكرتها رائعه جدا، والاليمنت شكله رائع، والخط والالوان كلها شكلها رائعه جدا. حاول تتعلم من الحاجات دي وتعمل تصميم الخاص بيك، وان شاء الله نشوف لك مبيعات فيها. النيش السادس معانا للاسبوع ده وهو ناماستي ات هوم وذ ماي دوج. طبعا بيجمع بين نيشين كبار جدا، مش بس في مجال البرنت اون ديماند بل بالعكس في مجال البيزنس كمان، وهو مجال اليوجا ومجال الدوجز. طبعا الفكره في نيش زي دوت انك تجيب تصميم بيجمع بين مثلا يا كلب قاعد بيلعب يوجا، يا واحده بتلعب يوجا وجنبها الكلب بتاعها بيلعب يوجا، المهم في الاثنين بيلعبوا يوجا. ما ينفعش تجيب صوره كلب كده وتقوم حاططها له هنا وتقول له ناماستي ات هوم وذ ماي دوج، ده طبعا يعني غير منطقي بالمره، ولان ما فيش اي حاجه لها علاقه باليوجا في الاليمنتس، فطبعا دوت مش شكل يعني بيبقى شكله مش كويس ومش بيبيع او ملوش علاقه بالنيش قوي. يعني حاجه زي كده هي اللي ممكن تبيع، حاجه زي دي تبيع، حاجه زي كده او كده. الحاجات اللي هي الكلب فيها مثلا وصاحب الكلب بيلعب يوجا هي الحاجات اللي هتبيع. غير كده هيبقى بين رايي الشخصي تضييع وقت في ان انت تعمل تصاميم مش هتبيع او ملهاش علاقه بالنيش. النيش السادس معانا بقى الاسبوع ده وهو warning me spontaneously start talking about ramen. الترجمه الحرفيه للموضوع يعني يقول لك تحذير ممكن بشكل عفوي ابتدي اتكلم عن الرامن. واللي ما يعرفش يعني ايه الرامن ده نوع من الاكلات الشعبيه اليابانيه، واللي هو عباره عن مكرونه او النودلز، واللي هو حاليا حاجه شبه الاندومي كده. طبعا بس هناك طبعا بيبقى طعم مختلف وشكل مختلف. حاول المهم ان انت تيجي تلاقي elements او عناصر تستعملها في التصميم. ولو هنصحك نصيحه واحده ان الاكل ده ياباني، فحاول ان الثيم بتاع التصميم او الطابع بتاع التصميم يكون طابع ياباني، الخطوط اللي مكتوبه تكون الفونتس يابانيه شويه فيها التاتش الياباني، الخلفيات، الالوان، الحاجات دي كلها. تصميم زي ده تصميم يعني بيرفكت، فعلا بيرفكت فيه كل حاجه. الخطوط مكتوبه بالشكل الياباني على النيش بالظبط، حاطط اليمنت، حاطط جوه كمان صور مثلا اللي هي مناطق يابانيه مشهوره، الالوان، الديستريس، كل حاجه شكلها كويس جدا. حاول انت تيجي تعمل تصاميم فعلا فيها الطابع الياباني، صدقني هتلفت الانتباه اكتر من اي حاجه ثانيه. ودلوقتي هنتكلم على اخر 3 نيشات واللي هيكونوا ان شاء الله ايفر جرين نيش. النيش الثامن معانا الاسبوع ده هو get out of your comfort zone. الكومفورت زون هي المنطقه الذهنيه اللي بتدخلك في حاله من ان انت مش عايز تعمل اي حاجه في حياتك غير ان انت مثلا تقوم تشتغل زياده، تروح تفتح مشروع خاص بيك، مثلا تروح مثلا تتعلم لغه جديده، او تروح تتمرن في الجيم، او تروح مثلا تسافر. هي دي الكومفورت زون، بتكتفك في ان انت تعمل اي حاجه انتاجيه في حياتك. يعني الافكار في نيش زي ده كتيره جدا جدا، وممكن تربط النيش ده بافكار كتيره جدا في حياتك. ممكن تربطه بالسفر، بالشغل، بالمشاريع، ممكن تربطه بالجيم والورك اوت، ممكن تربطه بالرياضه، ممكن تربطه بحاجات كتيره جدا جدا. من اكتر الحاجات اللي انا شايفها هتبقى كويسه البوسترز في نيش زي ده. هيبقى البوستر او اي حاجه بتتعلق على الحيطه، الميتال برنت او الحاجات ديت، وتستعمل خلفيه مثلا زي دي تيجي من على انسبلاش او بيكس باي، بس تكتب الكلام تكتبه على طول الصوره كلها بحيث تغطي الصوره، تبقى الصوره هي الخلفيه اللي مش واضحه قوي. صدقني في الحاجات اللي زي دي بتبقى مطلوبه جدا جدا بره، وبتبقى كمان عشان تكتب الكلام لما تكتب الكلام على الصوره كلها تبقى انت كده عديت الكوبي رايت بتاع الموقع، ويبقى انت كده تقدر تستعمل الاليمنت بشكل مجاني ومفيش فيها اي مشاكل. النيش التاسع معانا بقى الاسبوع ده وهو بلاك سنو ليبرد. الليبرد ده اللي هو الفهد،
تمام. الحيوان الفهد يعني اللي هو شبه النمر ده المنقط. والبلاك سنو ده نوع من انواع الفهود اللي بتعيش في الثلج، تبقى منظرها بالظبط عامل زي دوت اللي هو الحيوان الفهد اللي بيبقى عايش في التليج، بيبقى لونه رمادي وعليه نقط سودا، مش زي اللي بيبقى عايش في الغابات مثلا او في السافانا اللي هو بيبقى لونه اصفر وعليه نقط سودا، لا ده بيبقى لونه ابيض في رمادي بالمنظر اللي انت شايفه قدامك دوت. انا مش عارف ازاي برضو نيش زي ده عليه 937 ريزلت، ده طبعا رقم قليل جدا بالنسبه لحيوان من اكتر الحيوانات النادره على كوكب الارض يعني. الافكار في نيش زي ده بقى كتير جدا، ممكن تستعمل باترن مفيش فيها مشاكل، ممكن تجيب صوره الحيوان دوت اللي هو الليبرد وتحط مثلا وراه خلفيه مثلا، حاجه زي كده شكلها سيمبل ورائع جدا، وممكن تستعملها على تي شيرت او تستعملها على ميتال برينت. ممكن تستعمل بقى افكار كتيره جدا في نيش زي دوت، بس المهم ان انت تعمل حاجه خاصه بيك انت. ولو تستعمل elements من على مواقع مجانيه، تاكد ان انت تتعدى رخصه اللي استعمالها في ان انت مثلا تكتب مثلا اي حاجه على الشاشه، ممكن مثلا تكتب تحط مثلا صوره، تعدل في الصوره، تعمل فلترز على الصوره، المهم تغير في الصوره بحيث ان انت تعدي موضوع الرخصه في استعمال هذه العناصر او هذه الصور. النيش العاشر معانا النهارده وهو باور بلاي تشيس، طبعا عليه 191 ريزلت، دي فرصه رائعه في ايفر جرين نيش له علاقه بحاجه كبيره جدا زي التشيس، انك تبتدي تصمم على نيش زي دوت. الافكار اللي في النيش زي دوت صراحه خرافيه، واحد زي دوت عمل تصميم رائع جدا، الباك جراوند اللي هي عمل مثلا الملك والوزير ورا بعض بحيث انه يخلي دوت كانه الشادو بتاعه، شكلها رائع جدا جدا، حاجه زي كده مثلا شكلها كويس، ديت شكلها احترافي وفكره رائعه جدا ان هو مدرج الدرجات بتاعت الالوان على كل واحد ومكانته. واحد زي ده مثلا عامل تشيك ميت وكاتب جايب لك العسكري او العسكري بتاع الشطرنج كانه نينجا وقام خبط الملك يعني اداله سيف يد وقعه، حاجه زي دي شكلها رائع جدا، حاجه زي دي شكلها رائع جدا. في افكار كثيره جدا هنا رائعه ممكن تستعملها في ان انت تطلع نيش او تصميم رائع وكمان يبيع في نيش زي دوت. وتاكد ان ده ايفر جرين نيش، يعني التصميم اللي هتعمله هيفضل يبيع معاك ان شاء الله طول السنه، فركز فيه وحط مجهود كبير في التصميم اللي زي دوت علشان يفضل يبيع معاك مش بس مره او مرتين، بل بالعكس مع كل واحد هيخش بيحب التصميم بتاع بيحب التشيس هيبتدي يشتري منها ان شاء الله. وبكده خلصت حلقه النهارده، هسيب لك كل الترندات هنا على الشاشه بحيث تسجلهم او تاخد سكرين شوت وتبتدي تشتغل عليهم طول الاسبوع. لو استفدت حاجه من حلقه النهارده وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات توب 10 ترندنج نيشز، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو، تشترك في القناه، فعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. اما بقى لو عندك اي سؤال، اي استفسار او اي اقتراح حتى للحلقات اللي جايه، او حتى لو كنت عملت اي مبيعات من سلسله حلقات توب 10 ترندنج نيشز هتحب اسمعها ان شاء الله في الكومنتس، او تواصل معايا على السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.